عندما تقوم بطرقعة رقبتك فإنك تجبر المفاصل على التحرك، مما قد يؤدي أحيانا إلى انفجار فقاعات هوائية صغيرة في السائل المحيط، مما يسبب الصوت الطقطقة. ولكن إذا قمت بلف رقبتك بقوة زائدة فقد تمزق بطانة أحد الأوعية الدموية. في حالات نادرة يمكن أن يؤدي هذا التمزق إلى تكون جلطة دموية قد تنتقل إلى الدماغ، وعند وصولها هناك قد تعيق الجلطة تدفق الدم، مما قد يتسبب في حدوث سكتة دماغية.